توجيهي 2005. لأول مرة في هاي السنة رح نبلش بأسبوع المواد، وهذا الأسبوع رح نبدأ بمادة الأحياء. فرح نفتح لكم مادة الأحياء أسبوع كامل مجانا، تقدر تحضر كل الحصص لأي أستاذ أنت بدك إياه مجانا، ورح تحضر معاها مراجعات لكل معلمين جو أكاديمي لتقدر تراجع المادة وتسأل أي سؤال أنت بدك إياه وتشوف شو وضعك هلا في التوجيهي. كل أسبوع رح نعمل هيك، ورح نفتح مادة مجانا لكل الطلاب، ورح يكون في معاها برضو مراجعات لجميع المعلمين مشان تتأكد من فهمك الكامل للمادة. كل هاد وأشياء أكثر وتفاصيل تانية اعرفها واعرف مواعيد المراجعات من خلال ال link الموجود في ال caption. ادخل وخبر أصحابك عنه مشان تكون واحد من طلاب جو أكاديمي، منصة الأوائل في المملكة ومنصة مليون طالب.